اهلي وعلى ابوه بتقدر بس الدندون اللي انت رامي حوار اشعرها كانت بتجيلي وبنطرها. انا عايزك تصحى وتطرها علشان مش ثابته على سرعه. عم الوحش يرفع لي هندك ما تبجحش، انا قطري بقتل ما بجرحش، اقبل وسندل ولا جبت جاف. انا مجروش هتحك فيا تاخد خرطوش وهتمشي شد وقطع وشوش. ما انا قلت لك الخوف ده معرفوش. ارض التقسيم والسيسحيمه بتنفذ ملاش في الميمه، واقسم من دول عيال عيله برطعوا من زهرات الديبه. عبد العبد ابو زين سيطره خلصانه من اجلك.